يعني. طب وليش عم نستسلم لهالممنوع نحن؟ البارودة بتخوف، السلطة بتخوف، السجون الموجودة بعالمنا العربي مرعبة، عددها مرعب، والناس اللي بالسجون، والنظام ما عم يرحم، يعني قبضته قاتلة تماما. نحن يعني أنا يعني أنا بقول إنه نحن خلينا نشتغل بالداخل قبل ما نشتغل بالخارج. خلينا نشتغل بالداخل، عدونا موجود بداخلنا. كيف بدنا نشتغل بالداخل؟ لازم نشتغل بالداخل. في ناس شغلتهم ينظموا ويعملوا أي شيء، نشتغل بالداخل ولا نفكر لا بحزبية ولا نفكر بأي شيء، ولا نفكر إنه هذا إسلامي متطرف أو شيوعي أو تقدمي أو لا. يكون عند الكل إشارة واحدة، هي إنه إنقاذ هذا الوطن وهذا الكيان الكبير وهذا العالم الغني الرائع. وبقدس كل إنسان بيحط قطرة دم في سبيل بلده، في سبيل مبدأ، في سبيل فكرة. كأنك رومانسي زيادة عن هذا. مو رومانسية، مو رومانسية. الشعوب بحياتها بلدان ما تحررت إلا بالواقع، بالدم. الناس ما بتصبر على الظلم مدى الحياة، بس عم تصبر. نحن شايفين مو لفترة قصيرة، معلش.